اجتماع لمحبي وغيورين على فريق المغرب الفاسي. ما عندوش شي صبغه واحده اخرى الا واحد شويه وديال الارض كي واحد شويه محبين والغيورين على فريق المغرب الفاسي. اجتماع رياضي محض تيخص فريق المغرب الفاسي. اليوم فيه جدول الاعمال كاين جوج نقاط باش ما يخرجش على السياق ديالو. النقاط المهمه اللي في هذا الاجتماع هو فريق المغرب الفاسي في واحد المرحله حرجه، والرئيس ديالو الشرعي والمكتب ديالو الشرعي هو السي مروان بناني والمكتب ديالو. ولكن السي مروان بناني النقاط اللي غتناقش هما السي مروان بناني صرح عبر عده منابر اعلاميه ان اي رئيس او اي احد او اي مجموعه شافت في راسها الكفاءه والصفه باش تقود فريق المغرب الفاسي فهو غادي يدخلها بالعماريه. وهذا تصريح صرحه عند عده منابر اعلاميه. اليوم الحمد لله كاينه واحد المجموعه من الكفاءات وتقالت بان فاس ما غنسميش المقوله اللي تقالت، ولكن ما فيهاش كفاءات اللي تقود فريق المغرب الفاسي. اليوم الحمد لله تنفتخروا بكم وبهذه الكفاءات وبهذه الاطر اللي حاضره وبهذه الفاعلين اقتصاديين ورياضيين اللي حاضرين اطار رياضي. اليوم المغرب الفاسي لقات واحد الناس اللي كان تيطالب بهم السي مروان بناني ويدخلهم بالعماريه. تنتمنى تكون العماريه وجدات. اليوم غادي نناقشوا هذا الموضوع هذا وما غنخرجوش على السياق ديالو باش حتى شي واحد ما يعطي الاجتماع ديالنا شي مفهوم اخر. ما عندنا حتى شي مفهوم اخر من غير هذا الاجتماع واللي تيطالبوا به واللي طالب به الرئيس. غادي نعطي واحد الكلمه مقتضبه الكاتب العام المغرب الفاسي سابقا السي هشام شاقور يوضح شي شويه بما انه شارك معنا في هذا الشيء، وعاد غندوزوا لموالين المشروع السي هشام الكتاني والسي ادريس والاخوه. السي هشام شاقور. شكرا السي عبد الحق. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا من مجموعه ديال الناس المسيرين السابقين اللي دخلوا سوق راسهم ورجعوا شويه للور وبقاو تيشوفوا الماتش في التلفزيون، ولينا عاوتاني تحمسنا ورجعنا وهذا. ولكن هذه المره الاختلاف اللي كاين هو عكس جميع المرات السابقه. هذه ماشي جوج شخصيات ماديه تتصارع حول انه هذا شي راجل كذا هذا عطاه وعود. اليوم هذا المشروع اللي جا للمغرب الفاسي اولا هي شخصيه معنويه ماشي شخصيه ماديه، دي شخصيه معنويه. القانون ديال 30/9 كيسمح للفروق الان انها تدوز بنسبه ديال ثلثين لشركه مجهوله الاسم. اللي تنفهموا في العلاقات كلها اليوم انه علاقات غانيون غانيون، ولكن علاقه غانيون غانيون اليوم هي اضمن واصلح من علاقه ديال اخر رئيس قال لنا بزاف ديال الامور وما وفاش بها. هو اخر رئيس هو السي مروان، انه غادي يجيب الماس وغادي يعطي دي دون ماشي كذا وغيهز الكره نهائيا. ما نعاودوش نخمموا في الكره كاع الناس ديال المجالس تنسى الكره لانه غيتكلف بالكره. فاذا به اول ما طلع بدا تيدير دي ريكونيسونس دي ديت، بدا تيقول اسيدي خص الجماعه تعاونني، خص السلطه تعاونني، خصني لي سبونسور، خصني. اليوم كاينه هاد لوبورتونيتي، ولذلك واحد العدد ديال الاخوان. قبل ما نعطي الكلمه للسي هشام الكتاني والسي ادريس مسرور والسي عماد اللي جابوا المشروع، غادي نقول غير واحد الكلمه مقتضبه. هو هذا الاجتماع ديال فريق المغرب الفاسي لا تسييس فيه ولا حزب فيه ولا توجيه لا من طرف سلطه محليه ولا سلطه منتخبه. هنا اليوم المغرب الفاسي، حنا اليوم كفريق المغرب الفاسي بصفه خاصه ما عندناش حتى شي واحد مي يبغي يحور هذا اللقاء ديالنا انه فيه شي توجيه ولا شي جهه او شي جهه. هذا جهه المغرب الفاسي وحب مدينه فاس والسياسه المولويه الراشده ديال سيدنا اللي تيعطي الرسائل ديالو. واخر رساله السي رشيد الحدمي تسمح انه ما قدرش يجي، عنده فواياج دبي المره شي كان معايا فاش تسمح. بغيت انا والسي عماد والسي ادريس هذه 4 شهور
En fait, on a fait un audit au niveau du MAS. Cet audit, il était basé sur 3 volets. Un audit organisationnel, structurel et financier. كما تعرف الصحافه كما تعرفوا مجموعه ديال الناس الماس غادا في واحد الطريق راكم كلكم عارفينه. On a essayé de faire un montage pour un MAS pro. ومشينا عند مجموعه الشركات في الدار البيضاء. مشينا لقينا في البيبان وقلنا لهم الله يخليكم aujourd'hui ما جايينش نسعاو الماس وفاس كبيره عند السعاده. حنا جايين aujourd'hui طالبين un partenariat avec une grande structure qui va nous permettre de réaliser nos rêves. Donc مشينا entre autres لقينا الباب ديال لو جروب لا بيلفي à travers زهير الحدني زهير بناني وسراج الحدني. في الاول ils ont adhéré au projet لانهم اولاد فاس وانهم عندهم واحد الجذور في مدينه فاس. Par la suite, à travers le Marrakech, on a essayé de les approcher en leur montrant que investir sur cette ville-là peut être très intéressant sur le volet sportif. من هذا المنبر تنقول لكم ان aujourd'hui احنا ما كاينينش خلاف لا مع السي بناني لا مع السي العالمي. احنا aujourd'hui on est porteur d'un projet. Le projet il est là. Si نصروا يهضر لكم على le projet en terminologie financière. Maintenant, c'est à prendre ou à laisser, malheureusement. À plusieurs reprises, pendant le mois de décembre, janvier, Serach El-Hadni, il était là, mais il était très sceptique par rapport à l'organisation actuelle. Le fikra elle est très simple. Il faut qu'on passe d'un esprit de dirigeant amateur à un esprit de dirigeant pro. C'est très important. Il faut qu'on passe, قبل ما نمشيو لان طلعت ان مجموعه الصحفيين تيلوموا اللاعبين تنلوموا المدربين تنلوموا نلوموا راسنا en tant que مسيرين نشوفوا راسنا شنو درنا. انا بالنسبه ليا aujourd'hui جايبين un projet pour cette ville là. انا غير بغيت قبل ما نعطي la parole للسي دريس je veux signaler une information qui est sur Google. Le groupe La Belle Vie est présent dans 18 villes. Il est sur 40 hectares. Il a investi sur cette ville de Fès. Il n'a pas besoin de Fès pour la reconnaissance. C'est un groupe reconnu. يعني ما تنظن aujourd'hui هذا الشيء لان كاين مجموعه الناس يقولوا الجروب ديال لا بيل في جاي يطمع في واحد 3000 متر. Très sincèrement, aujourd'hui, غنمشيو للبركان ولا للناظور ولا لطنجة ولا لتطوان, ils vont avoir في وسط المدينة pour la construction d'un centre commercial gratuitement la superficie. Mais maintenant هاد الناس هادو شنو جايين يديروا؟ جايين فوالا عندهم مجموعة ديال عندهم بورش فاس عندهم تكادا وعندهم مجموعة ديال. انا غير بغيت نوضح ان aujourd'hui l'objet derrière c'est pas un objet pécuniaire. ما جايينش باش يربحوا الفلوس. هاد الناس هادو جايين باش يدعموا واحد الحلم ديال فاسا اون جينيرال. دونك هذه هي الفكره. غنخلي هذه الفكره تدون اترافير سيدريس financièrement. دونك شنو هو لوفر كي اتي بروبوزي. وشكرا جميعا. برافو. بسم الله الرحمن الرحيم. تظن بان الجميع كيعرف التاريخ ديالنا مع فريق المغرب الفاسي كبرنا فيه ولعبنا فيه. اليوم راه الحب ديال الفريق هو اللي كيعطينا لهذا باش نسابوا بعض الحلول لان كاين ازمات اللي كتكرر وقلنا لازم نسابوا بعض الحلول اللي تهنينا من هذه الازمات لان فريق المغرب الفاسي بالتاريخ ديالو بالمسيرين ديالو بالقيمه المسيرين وبالالقاب ديالو خصو يدوز لواحد المرحله كبر من اننا نبقاو كنسيروه بالسينيات الى اخره. اليوم كاين واحد المشروع اللي جاو به اقترحنا على واحد الناس وكان الطلب ديالنا هو ان تكون مؤسسه تدور هذا المشروع ما يكونش شخص لان كانوا مقترحات من بعض الاشخاص بمبالغ مهمه ولكن فهمنا ان المؤسسه هي اللي تمشي في هذا المشروع. المشروع بدا يخرج للوجود. كاين كنا نهضروا على النقاط الاساسيه. المشروع هو اننا نحولوا فريق المغرب الفاسي من اسوسياسيون سبورتيف الى شركه رياضيه.
باش نتحولوا لهذه الشركه الرياضيه كاين مجموعه القوانين اللي خصها تفين وخصها دوز لابليكاسيون دونك كاين جوج المراحل. كاين مرحله ما قبل لا سوسيتي سبورتيف ومرحله ما بعد لا سوسيتي سبورتيف. المرحله الاولى اللي يمكننا نهضروا عليها منطلقا من هذا الموسم ولا من الموسم المقبل كاين فيها بعض الامور 3 ولا 4 الامور. هي ان الميزانيه الفريق غتدوز من 20 مليون درهم ل 40 مليون درهم بدعم من مؤسسه لابيلفي وبعض المحتضنين المستشارين اللي غيجيبوا مؤسسه لابيلفي. هذا من جهه. ثانيا تخصيص مبلغ 500 مليون سنتيم للتكوين لمدرسه فريق المغرب الفاسي. هذا الشيء انطلاقا من الموسم المقبل. ثالثا استثمار 5 مليون درهم سنويا. نهضروا سنوي تنهضروا على الميزانيه السنويه. ما دخلناش في 40 مليون درهم ديال الفريق الاول مع التسيير ديالو مع الاداره ديالو الى اخره. ثالثا كاين بالنسبه للسنه المقبله لان باش تبدا هذا البرنامج ديال التكوين وبرنامج تاهيل الفريق الاول كاين استثمار 50 مليون درهم في السنه الاولى لبناء 45 مليون درهم لبناء مركز التكوين او اكاديميه المغرب الفاسي. اكاديميه اللي تبنى على اعلى مستوى في لي نورم انترناسيونال. ثانيا تخصيص مبلغ 500 مليون سنتيم لاعاده تاهيل مركز المغرب الفاسي في السعديه او المرنيسي. هذا هو البرنامج اللي فيه ان بيدجي دو فونكسيونمون و ان بيدجي دانفستيسمون لمرحله ما قبل المرور الى الشركه الرياضيه. فين ندوزو الشركه لمرحله الشركه الرياضيه ولي تيكستول غيكونوا واجدين لابليكاسيون ايتو. دونك كتكون مرحله واحده اخرى ديال الاستثمار في جميع المجالات على المجال الاقتصادي باش نضمنوا مداخل قاره لفريق المغرب الفاسي وندوزو هذه المرحله ديال السينيا الى اخره. وعاد استثمارات على جميع المستويات، على مستوى التكوين، تكوين اللاعبين، تكوين المؤطرين، على مستوى البنيه التحتيه، على مستوى المشاريع الاقتصاديه. باش بغينا ان شاء الله الرحمن الرحيم في افق سنه 2020 فريق المغرب الفاسي يدوز، لان قلنا غنطلقوا بواحد الميزانيه انطلاقا ان شاء الله الرحمن الرحيم من السنه المقبله ديال 40 مليون درهم. بغينا نوصلوها في افق سنه 2020 ل 100 مليون درهم، 10 مليار سنتيم. الا سمحتوا غير واحد الحاجه لسادريس، تنهضروا على نادي المغرب الفاسي بجميع الفروع ديالو، ماشي فرع كره القدم. حتى هو غادي هذه الميزانيه فرع كره القدم، ولكن الاصلاح ديال النادي ككل هذه الميزانيه تهضر على ادريس خاصه فرع كره القدم، ولكن اعاده الهياكل في جميع الفروع. جميع الفروع المغرب الفاسي غتكون عندها وغتكون كتحمل قميص واحد ولون واحد ومستشار واحد، كتلعب به كره السله، كره اليد، كره الطائره، السباحه، اي حاجه كتلعب بمستشارين وكتضمن واحد الدخل قار للنادي ككل، لان المغرب الفاسي محتاجه اعاده الهيكله ديال النادي ماشي الفرع الجامعي. نعم الجامعي حنا جا بعدا في ايام ديال في الايام فاش كانت المغرب الفاسي كانت بطوله افريقيا وهذه واحد 3 سنين، كنت انا واسماعيل الجامعي اللي هو صديق ديالي كتجمعنا صداقه من غير الكره. هذا هو ما عمره جا تفرج في الماس، ما عمره عرف الماس، كانوا عمومو والديه في الماس، ولكني كان وقع شي هذا ودار قطيعه مع المغرب الفاسي تاع جبتوه باش هذا وليت اسيستيت عليه باش يهبط يشوف الماس ويهبط. شاف الماتش عجبو داك الجو، استطعت باش نقنعوه بهذا باش يسني واحد العقد شراكه مع المغرب الفاسي اللي كان في الاول اللي بدا ب 80 مليون، وفي التالي وصلنا حتى استطعنا بانه مشى دعم ذاك الموجه اللي كانت غادي فيها المغرب الفاسي وانتصارات المغرب الفاسي حتى وصلنا لواحد 5 مليون درهم. مالوروزمون ما لقاش ذاك العنايه التامه، منها انه شنو سميتو فاش جا في الجمع العام ديال اخر السنه في الديكلاراسيون ديال الفلوس اللي عطى الجامعي ما كاينش داكشي كاع، داكشي داروا شي حوايج. هذا هز التليفون عيط لي انا كنت هنا قال لي ما يمكنش هادشي يخرج هذا والوالد وبابا وصلوا لذاك الرابور فينونسي قال له داك الفلوس اللي حنا عندنا بحال دابا حتى هما عندهم شركه ومجلس اداره، هو هذا عنده واحد لو رابور فينونسي هو حاطو هذا ها شنو مشى الماس حط واحد الرابور ما سنه كان رابور معاه وقع له هذا. المهم طلع لهم الدم قال لك هادشي مال اورغانيزي، هادشي ماشي هو هذاك، ما تعاونوش حنا هادشي ما ماشي شي حاجه مال اورغانيزي. جات هذا ديرنييرمون كنا
وهذه 3 سنين كنا حتى لو جروب لابيل في كنا نيغوسياسيون معاهم باش يجيو يكونوا دي سبونسور ديال الماتش في ذاك الوقيته. ما كانتش الناس ديما تيخافوا فاش كنمشيو عند انا ديما ليدي ديالي نمشيو عند دي بون جروب، ما نمشيوش عند الناس اللي غير راه لي 10 راه 20 دون لو كادر ديال غانيون هو لان الماس ليماج دو مارك الماس وفاس هذا ايماج كبيره، هو غادي يربح ليماج دو مارك ديالو غادي تمشي مع الماس، وحنا عاوتاني الماس غادي تكون عندها واحد الموارد ماديه منها. جينا ديرنييرمون جالسين هذه واحد 4 شهور فاش وقعت المشاكل في الماتش كما كتعرفوا دابا انا سوي دون الكوميتي انا وسيدري شنا تنحضرنا معاهم اجتماعات، حضرنا معاه داكشي كل واحد تيدير غير الشهيوات اللي بغا، وهذا وانتم كلكم راكم عارفين هادشي لانكم سبقتونا، داكشي غير هاوي. جالسين انا وسيدري واحد النهار عندي في الدار تنتعشى، كاينه واحد التجربه ديال واحد الفريق اللي تا هو كيلعب بنفس داك الالوان اللي كتلعب بهم الماس كحلوا الصفار، هو بروسيا دورتموند. بروسيا دورتموند هذه 3 سنين ولا 4 سنين كانت غاديه على حافه الافلاس، كانت هذا وكانت كلاسي طابلو في الشامبيون المون خايب. جاو دي جون مجموعه ديال لي جون يخموا مشاو حتى هما عند واحد لو جروب كبير تما شركات مستثمرين وعرضوا عليهم الفكره ديال بروسيا دورتموند باش ياخذوها. دابا كما كنشوفوا بروسيا دورتموند في العام اللي داز كان دوزيام في لوروب ودوزيام في الالمان. المهم خدينا بحال هذا مشينا كنقلبوا من بين الناس اللي مشينا عندهم لابيل جروب لابيل اللي هو جروب لابيل اللي هو اللي فيه الحادني وسي حادني وسي هذا، صارنا عليهم فكره الناس ولات فاس يبغيو الكره تيعرفوا الكره، وكما ما تيخفاش على الجميع ان اي واحد واخا وصل للنجاح كيكون في واحد النجاح اقتصادي وعنده شركات، لان بارمي الجروب لابيل في بارمي لي غران سوسيتي جروب اللي كاينين في المغرب، الا ما قلناش 5 ولا 6 الاولى في المغرب اللي هي فيها اتاكاتا وفيها ورشباس المزار هادشي كتجمع كلشي تيبغيو شنو سميتو يواكبوا داك النجاح الاقتصادي ديالهم واحد النجاح جمعوي، العمل الجمعوي، لان سيدنا والامراء وكلشي كتلقاو عندهم جمعيات ديالهم عندهم هذا تيمشيو في العمل الجمعوي. مشاو عجبهم الفكره عجبهم هذا هو بالنسبه لهم هذا هو البليزير ديالهم، ولكن قال لك حنا ما يمكنناش نشتغلوا في ظل التخربيط وهذا الشيء، وهذا خصنا شي حاجه نقيه، شي حاجه اللي تكون ستركتوري اللي غنوصلوا بها لواحد الهدف، ماشي نوصلوا كاع العام الجاي نجيو نحطوا 10 المليار نديو بطوله ولا 2 العام الجاي موراها نلقاو راسنا عاوتاني تنلعبوا على خصنا واحد لا كونتينيتي. هي هذيك بدات الفكره بدا جينا كانوا دي نيغوسياسيون هكا قال لك اسيدي كاين بان بناني على ما كنا كنسمعوا حنا كنا معاه في الكوميتي، قال لك اسيدي الا كان شي واحد غادي يكبر الماتش ويكبر هذا باش يبقى باش مشى شنو هذا جا واحد النهار حنا جالسين هكا المشاكل وهذا الشيء هذا، وجا العالمي جا واحد الاجتماع مع الوالي، قلنا واحد الاجتماع مع الوالي تهضر على واحد الحال قلت لك واحد النهار واحد التوضيح راه غادي يتوضح للصحافه واللي بغى يتسنى واحد القسيم وغيولي يعاود الارقام خالد السيدريس مسروع ويسجلها كل واحد باش يجي يسجل الارقام اللي بغى كلمه ياخذها صافي. خلي عماد يكمل دابا، خلي يلا با عماد يلا إذا كانوا هاد الأرقام حقيقية وإذا كان هاد التوجه كاين راه من الحق الإنسان يوقف وجاه التجربة، راه من الحمق. إذا الآن اللي كنطلب منكم هو هادشي يكون متق، ولكن هادشي متق حنايا كنتكلم عن نفسي نديرو مسيرة تاع عند الوالي وقفوا تما، ولكن t'as pas récréé assez Khalid. متق متق شنو متق؟ لأنه هادشي سي اكستراوردينير، ça nous fait vraiment أنا جو في بوندير دو هذاك، مي نعاود الكلام تاعي تاع هذاك خليوني نشك. دونك الله يخليك نوثقوا هادشي ونوقفوا نمشيو مسيره امام سيد الوالي وامام السلطه نقول لهم سيدي هادشي الا ما عاونتيوهش انتم راه تاخذوا مسؤوليتكم عن التاريخ. سي خالد اولا غير باش من هادشي اللي كتقول معقول باش ما نخرجوش على السياق. رئيس الفريق الحالي والشرعيه عند مروان بناني وحتى شي واحد ما حيدو، هادو ارقام غتعطى وغتسجل، وملي غندوزو المرحله ديال النوطير وندوزو المرحله ديال التوثيق
ملي تقبل الطرف الاخر ديك الساعات غتكون جلسه. اسمع، لا اسمح لي، ملي غتكون جلسه، شوف الرئيس هو مروان بناني. اسمح لي نقول لك واحد الكلمه وانا نعطيك كلمه. اسمح لي نوضح باش حتى شي واحد ما يقول. شوف غدا من غدا، شوف غادي ناخذوا الكلمه. شوف الرئيس راه هو مروان بناني والمكتب راه هو ديالو، والناس عطاو ارقام، والضامن هو السلطه المحليه والمنتخبه والمكتب المديري والمسؤولين، والتوثيق لازم منه. وهذه الارقام ستعاد من طرف السيد رئيس مسرور كي قالها. ومن بعد غندوزو لاكسيون التوثيق، غادي يكون اجتماع مصغر وغادي يكونوا فيه الناس المختصين، وغادي يكون ممثل السلطه، وغادي يكون ممثل السلطه المنتخبه، وغادي يكون نوطير، وغادي يكون ممثل ديال المسيرين، وغادي يكون حاجه. الا كان هذا البروجي كاين وحنا كاين هنا باش نوصلوا لا براتيك. اما فهمتي انه انا ما فاهمش السياسه. كاين بروجي، كاين رئيس، إلا بغى الرئيس يمشي غيكون هذا البروجي، ما بغاش هذا الرئيس يمشي هذا البروجي غيمشي ياك. الوغ ياك هادشي اللي كتقولوا، هادشي اللي كاين ان بروجي، كاين رئيس، بغى الرئيس نعطيو 3 مليون درهم يمشي بحالو، ما بغاش اون فا بارتيغ ايور ياك. الوغ الواجب علينا اذا كان هادشي هذا هو نقوموا نديروا بريسيون على السيد الرئيس حبا فيه الفارق نتاعو ينسحب يخلي هاد المجموعه هادشي اللي كتطلبوا. راه ما كاينش غير الرئيس هو اللي واقف ضد هذا المشروع، راه كاينين شويه واحد المجموعه ديال الناس اللي هما داك الناس ديال اللي هما داك السماسره الطازه وهذا مدعمين. كنلتمسوا على انه في اطار اللجنه يكونوا حتى منتخبين. احنا منتخبين ديال الجهه كنعطيو 3 مليون ونص ديال الدرهم لهاد الفرقه اللي ما كتعطيناش حتى عندنا شكر رساله شكر. اكثر من ذلك هو انه التصريحات ديال السيد الرئيس كيقول على انه المنتخبين ديال جهه ديال فاس فعاود ما يعاونوه كيمارسوا عليه السياسه. انا ما كنظنش على اننا كنمارسوا عليه السياسه. ملي كتجي الاتفاقيه ديال المغرب الرياضي الفاسي كنصوتوا بالاجماع، لا في الجهه لا في الجماعه لا في مجلس العمل. فانا كنظن على انه اللجنه تحدث دابا تكون فيها حتى الاطراف المساهمه. حتى الاطراف المساهمه خصها تكون حاضره، ويكون السلطه المحليه والاجتماع يكون بحضور. لان حنا كنشكروا السيد الوالي السابق، كان لما كتكون شي عزمه كيعيط على الفعاليات وكيجلس معاهم وكيحل المشكل. حنا هذا الاجتماع لا السيد عنده الشرعيه ولا ما عندوش، حنا لا نناقشوا. دخلنا في الشرعيه راه ما عندوش شرعيه، باش ما نبقاوش كنهضروا. انا كنقول على انه تشكل لجنه حاليا وتخبر السيد الوالي وتستدعى المكتب المسير ونجلسوا نعطيو الاقتراح بحضور السيد الوالي، نحطوا السلطات المحليه في الطريق. نتناقش. انا داك الا ما بغاش انا كنقول على انه الا ما بغاش هذا المكتب المسير يدخل في الطرح، حنا كمنتخبين وانا كنقولها وغنعارضها على ان المنتخبين غنلتمسوا بتوقيف داك المنح داك الدعم، لان راه قاد براسو توقف الدعم. وداك الساعات خصنا نتحركوا، راه مدينه فاس خصها تتحرك. ربنا نبينوا السيد الرئيس اللي كيقول على انهم حسابات. انا ما داعي حتى شي واحد، والجلسه عندي نهار الاربعاء، وتنتمنى شي شخص بحال السي جواد المرحوم كسلطه منتخبه يساندني نهار الاربعاء في الجلسه. راه دخلوا الناس، شوف نهار الاربعاء راه داخلين معايا الناس من الرباط، باش نقول لكم ناس من الرباط داخلين طرف مدني او طرف هذا. وكانت كسلطه منتخبه انا راني المصداقيه ديالي اهم من اي شيء. النهار الاربعاء من دابا 3 ايام عندي الجلسه في الصباح، اي صحفي وما غنتنازلش واخا تكون اتفاق، لان هذا تدخيل الحسابات. هذه لا تهمه لاي واحد، انا ما كنت هذا تدقيق على الحسابات. قلنا سيدي